انتظر انتظر. لم أخطئ الطريق، إنها طريق لكل الناس. إني أعرف صاحب هذه الضيعة، إنها ملك لعظمة الوالي رنز بن ميرو، هو الذي طهر هذه الأرض من كل اللصوص. أصرخ وأنا في حماه؟
يا أعظم العظماء. إنما أخذه تحتنخت مجرد ضرائب مستحقة له قانونا. هل يعاقب تحتنخت من أجل حفنة من النطرون والملح؟ مره أن يردها وسوف يفعل. أيها الحاكم على كل من فني ومن لم يفن، إذا ذهبت إلى بحر العدل فإن الهواء لن يمزق قلعك، ولن يتباطأ قاربك، ولن تكسر لك مرسى، ولن يحملك الطيار بعيدا، ولن ترى وجها مرتاعا. ذلك أنك أب لليتيم، وزوج للأرملة، وأخ للمنبوذ، وراع لمن لا أم له. دعني أرفع اسمك في هذه الأرض فوق كل قانون عادل، أيها الحاكم المنزه عن الجشع، الخالي من الخوف، يا من تحطم الظلم وتقيم العدل. استجب لصيحتي عندما ينطق فمي، وعندما أتكلم اسمعني. أقم العدل، أنت من لك الحمد ولا يمدحك إلا الممدوحون. خلصني من شقائي، انظر إلي، إني مثقل بالهموم. انصفني، إني تائه. فلاح دون أن تفصل في أمره حتى يتفوه بكل ما عنده. إنه حقا رجل فصيح. سجل كل ما ينطق به بدقة. هكذا يأمر الفرعون. وفي هذه الأثناء زوده بالطعام والعون، وليرسل خادم إلى قريته ليرى ما إذا كانت أسرته تعاني من الحاجة خلال هذه الفترة. تفضل لتدلي بحديثك هذا إلى الفرعون. إله الوجهين، الرب العظيم، ابن الشمس، حاكم التيجان، الخالد المخلد. أيها الوالي العظيم، أنت رع رب السماء في صحبة حاشيتك. كل عون للإنسان هو منك، فأنت كالفيضان الغامر، أنت النيل الذي يكسب الحقول خضرة ويخصب الأراضي القاحلة. اقضي على السارق، احمي التعيس، لا تكن كالسيل يجرف من يشكو. احذر، فإن الحياة الآخرة تدنو، واعمل بالمثل الذي يقول: إقامة العدل كالتنفس. هل يخطئ الميزان؟ هل يميل ذراعه إلى جانب؟ لا تخادع لأنك مسؤول، لا تستهن بأمر لأنك متزن.
لا تخادع لأنك الميزان، لا تحيد لأنك الحق. انظر فأنت حامل الموازين، إذا انحرفت انحرفت أنت. لسانك مثقال الميزان، وقلبك ثقله، وشفتاك ذراعه. لقد عينت لكي تسمع الشكاوى وتفصل بين خصمين وتتبع جماح السارق، ولكنك تنحاز إلى جانبه. الناس يحبوك ولكنك معتد. لقد نصبت لتكون سدا للفقراء ينقذهم من الغرق، ولكن انظر، لقد أصبحت أنت الطوفان. أقم العدل وانشر الخير، دمر كل شر. كن كالرخاء القادم الذي يقضي على المجاعة، كالكساء الذي ينهي العراء، كالسماء الساكنة بعد عاصفة هوجاء تمنح الدفء لمن يخاسون البرد. كن كالنار التي تنضج الني، وكالماء الذي يذهب بالعطش. أوتيت العلم واكتسبت الدراية لا لتسلب الناس. اعتدت سلوك البشر، لذلك فأنت عرضة للخطأ. أفضيلة بني الإنسان أصبح زعيم المعتدين على الأرض. إن زارع الشر يروي حقله بالظلم. يا من تأمرها فتصدع لمشيئتك وتبحث. إن جوفي يضيق بما فيه، وإن قلبي مثقل. هناك صدع في السد، والمياه تندفع منه، لذلك أفتح فمي لأتكلم. ليس هناك من صامت إلا وقد أنطقته، وليس هناك من نائم إلا وقد أيقظته، وليس هناك من جاهل إلا وقد جعلت منه حكيما. إن الذين نصبوا لكي يدرئوا السوء أصبحوا ملجأ للعابثين. أقم العدل من أجل الإله الذي أصبح عدله قانونا للعدل. فالعدل للخلود، وهو يهبط مع صاحبه إلى القبر حينما يلف في كفنه ويوضع في التراب، فلا يمحى اسمه من الأرض، بل يذكر لأنه أقام العدل. ذلك هو شرع الإله. إنك لم تكافئني على هذه الكلمة الطيبة التي خرجت من فم رب ذاته. قل الحق، افعل الحق، لأنه عظيم، لأنه هو الباقي، وسوف ينالك الثواب ويتبعك خلال عمرك المديد. أما من يتغاضى عن الخديعة فلن تكون له ذرية ولا وارثون على الأرض. ذلك الذي يبحر ومعه الخديعة لن تصل سفينته إلى مرفأها. ليس هناك أمس لمن لا يبالي، وليس هناك صديق لمن صمت أذنه عن العدل، وليس هناك يوم هنيء للجشع. إني أشكو إليك ولكنك لا تسمع شكواي.
سأذهب وأحمل شكواي منك لأنوبيس إله الجبال. أقم العدل من أجل الإله الذي أصبح عدله قانونا للعدل، فالعدل للخلود، وهو يهبط مع صاحبه إلى القبر حينما يلف في كفنه ويوضع في التراب، فلا يمحى اسمه من الأرض بل يذكر لأنه أقام العدل. قل الحق، افعل الحق، لأنه عظيم، لأنه هو الباقي، وسوف ينالك الثواب ويتبعك خلال عمرك المديد.